السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ هاني نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. عارفه راسي غبرت عليكم شحال هادي ما حطيت لكم الجديد، ولكن الصراحة والله العظيم الا ما كنتش كنسالي. ان شاء الله غنرجع لكم فيديوهات ان شاء الله يا ربي. المهم اليوم جبت لكم قفيطنات خفاف اللي كان صراحة عليهم اقبال بزاف، وجبت منهم غير صراحة كما قلت لكم ما كانش عندي الوقت انني نصورهم لكم. كاين هاد القفيطنات هادو ديال الجوهرة اللي مخدومين هكا بالرنده خفيفة، شي حاجة غزاله هكا كما راهم كتشوفوهم في الفيديو كما الواقع. الثوب ديالهم غزال جوهره، يعني ثوب زوين، ماشي داك واخا الثمن ديالهم زعما صراحة مناسب ورخيص وفي متناول الجميع، ولكن صراحة الثوب ديالهم زوين. بالنسبة لهذا القميص هذا ديال الجوهرة ولا هذا القفيطين هذا الخفيف، الثمن ديالو البنات 170 درهم. اللي غادي يسولني فين انا البنات، كاينه بالنسبة للجهة الشرقية. بالنسبة كيدخلوا عندي اللي يعني بعاد على الجهة الشرقية، ما عنديش التوصيل، كاين غير امانه، وراكم عارفين امانه كتكون غالية. هذا الشيء علاش يعني اللي شاف الفيديو من الجهة الشرقية بغى شي حاجة مرحبا. كما كتشوفوا هادو هما اللوينات اللي كاين، وفيهم les tailles L XL و 2 XL وحتى 3 XL. المهم شي حاجة غزاله. وهنا كاين هاد القفيطين هذا اللي كان عليه اقبال، وكان فيه واحد جوج موديلات اخرين قبل منه نفس الموديل، غير هما مختلفين غير في الزواقه. هادو البنات قفيطنات بتوب كريب، كيجي هكايا طايح، وفي اليدين ديالو كيكون توب ديال الثليجه، وكتكون هكا فيه السفيفه والزواقه في الجنب، هذيك الطرزه في الجنب ديال الصدر. وهادو هما اللوينات البنات اللي فيه. هذا الثمن ديالو 200 درهم البنات، ومرحبا بالجميع.